الترند انا شويه بفتح اكتر من كده. دي حلوة. صباح النور. هاي اسلام، هلا يا اسلام، اخبارك ايه؟ الحمد لله. كيف حالك؟ صباح الفل. سلام. هلا خلا والله. كيفك؟ بخير؟ الو الو. الحمد لله. ممكن طلب بعد اذنك ما بتشوفيني؟ تفضل. مساء على عيونك، مساء النور. اسمك ايه؟ اسمي زينب. وانت من القليوبية؟ لا. عيونك تسلملي. حسك ملبن كلك نزار. هلا باللي تبغاه. بدرس في البيكو. عليكم السلام. هلا باللي تبغاه. هلا ولا هلا ولا. يا مصر انت موجود؟ ممكن تعرفنا عليك؟ ممكن. طيب. انت تتكلمي خليجي؟ لا والله ابدا. انت جميلة، ربنا يخليك. الله على الجمال، تسلملي. خير يا عسل، خير يا عسل. يا لهوي على القمر، يخرب بيت الجسم ده، يخرب بيت امك. انت من وين؟ مصر. من فين؟ من فين الفلاحين؟ خرع عليك وعلى امك. صباح الجمال، صباح النور. ممكن توريني؟ فرصة سعيدة، اشوفك على خير. تفضل. صباح الورد يا سنيوريتا، صباح الفل. هلا يا هاي. لسانك حلو. خاطرك. مساء الخير من ورا الشاشة بنورك. شفايفك تجنن بجد. تعبت بجد، تعبت.
اللي بيضحك يا باشا مصر. هلا والله، هلا والله. ليتكم شرتكم فضلا وليس يعني أكتر من كده. كده. هلا هلا. خير. ريحة. ربنا يخليك يا حسن. ما تبطل. ما بطل ايه؟ بطل ايه بيقول؟ انت مال اهلك. غريب. بحب اللي طبخ علي يا همة. تسلم لي يا همة. صباح النور على البنور. صباح الفل. ربي طعمة امك. ممكن اكلمك خاص؟ ترند يا مصر، ترند. تسلم لي. عارفة يا مانجا. هلا باللي طبو. هلا ولا. هلا ولا. تسلم لي يا طاهر. نورك نورك يا عمر. الله يكون بعون الإذن. والله صعبان عليا. أنا مش شايفة حاجة. هلا والله يا مطبوخ. هلا والله. بيتقى. كيفو. كيفو يا أسير. مش هقول. تاني تجارة.